في مركز تنفس خبرتنا هي تنفسك. في مركز تنفس احنا 3 استشاريين صدرية نتناقش في معظم الحالات وبناخذ قرارنا بالتشخيص والعلاج بدون اي تكلفة اضافية على المريض. عندنا بالمركز ما بنكتفي فقط بالخبرة العلمية، وفرنا كمان جهاز فحص النفس كامل المتقدم الفول BFT، لأنه التشخيص الصح هو أول خطوة للعلاج الصح. ومع وجود أكثر من فرع للمركز بعمان والزرقاء صرنا أقرب إلكم وين ما تكونوا. التشخيص الدقيق بالخبرة واستعمال أحدث الأجهزة من 3 استشاريين مختصين وبدون أي تكلفة إضافية. والطريق الصح للتنفس بسلاسة.